عامل ايه يعني؟ هو لسه عامله؟ ها؟ حلو سينا ماشي. بونجور. عايز بونجور دي بلد. مين بونجور يعني الكورة؟ ما بقاش تلوم سيس باشا يا عم. الريفورانش السوس عرانش عليه. شعر يا سيد. بالغنج مدام كلو نور سيكوت يا بابا Camarão! Camarão!
Merci à toi.
Allah'a emanet olun.
Ciao Baka. Baka ciao. On a plus cher. Bonjour. Ouais. Vai, vai, yella, vai, yella, yella. Melina.